الشرعية. عبد الله أخذها من يمينه وعم يكفي بمشوار الكرامة. مساء عمان، مساء خيرات عمان الوجيهة، ومساء راعي لمملكته رعيها، ومساء أنوار أحلى من المنارة، بحفل الملتقى فيكن غنيها. لكن في طرف شعلان نارا، لكن في ظرف شعلان نارا، وعدالة الظلم مخنوقة نسيها، ودول عم تحرق باسم الحضارة، أرض بيها شعب عم يفتديها. وفلسطين اللي حملت هالمرارة، وجنون الغدر بسلاح وغزيها، عتبنا حط أكثر من إشارة، عجامعة الأمم والحاكميها. ونحنا دعم حبتها غيارة، علينا واجب نحيي بنيها، وبداويد ولادها نبوس الحجارة، ونحمي الكل استشهاد سامي وبراءة كل نقطة دم فيها. يا محسن للمحتل قال له شعوبك قول من هالأرض فلوا، لأنه قد ما تربح بتخسر، عزيز النفس ما بتقدر تذله، وقدر ما يطور سلاح المدمر، وإذا هالكون دبابات ملوا، ما رح ينفعهم سلاح المطور، لأنه جسم أصغر انتحاري أقوى من سلاح الكون. وقدر ما يطور سلاح المدمر، وإذا هالكون دبابات ملوا، ما رح ينفعهم سلاح المطور، لأنه جسم أصغر انتحاري أقوى من سلاح الكون. ونرجع تنرجع يا طليع بشوق ظامي. يسمع، أنا معك. تنرجع يا طليع بشوق ظامي. تنرجع يا طليع بشوق ظامي، الزجلنا والتحدي الالتزامي. ما بعرف ليش عاروت المزهر عم بيكون فكك انتقامي. زورك قاتلك وبكل محضر عم بتخمن الدلعة ضامي، وعلى رداتك الأكبر وأصغر عذوقك انت بتحط العلامي. وأنا معود عخشمي كل منظر عنقد المستمع مرق كلامي، لأنه مستحيل نصيغ جوهر إذا ما كان مكوى النقد حامي. أنا تيضل اسم الشعر يكبر لكل مقام بحفظ احترامي، وإنت في مشتري عندك بتقهر بحالك مغرم وحالك مصدق انك صرت شاعر من مقامي. تشيل، واسمع نصيحة خي كرمال. في جيل بكرة رح يخبر جيل ويشهد على حالي وعلى حالك. الكلمة اللي بتبقى مبتلة تبكي هي الوحيدة اللي بتبقى لك. مثل الصبية الزايدة تجميل بتكون مثل الزنبقة قبالك، لكن بساعة ما الداني يسيل بصير منها يهرب خيالك. وهيدي قمت بالشعر والتحليل، هالأمر مش خاطر على بالك. مع رندحات الصوت والتمثيل يمكن تلاقي جيل يسمع لك، لكن ما في أجيال تقرأ. سجالات اللي بتسبب بلاها، أنا شو كنت حابب لو بلاها، لأنه الاحترام كتير غالي، ما في ولا ذنب بتخنق شذاها. وأيادي اللي وصلت إلنا الرسالة تيجمعنا المعاني.